لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا نحمده على ما أنزل من الحكمة والكتاب وما هدى إليه من العلم والإيمان ونشكره على عظيم نعمه وآلائه وجزيل فضله وإحسانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أنزل القرآن هداية للعباد إلى يوم المعاد وإرغاما لأهل الكفر والنفاق والعناد فما زادت حربهم عليه إلا انتشارا له في سائر الأقطار وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حث على تعلم القرآن وتعليمه وأخبر أن خير الناس من تعلم القرآن وعلمه فبشهادته وتزكيته كان أهل القرآن هم خير الناس في كل زمان ومكان وكفى بشهادته وتزكيته شرفا وعدلا وفضلا صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد فاتقوا الله تعالى وأطيعوه وخذوا من القرآن حظكم فإنه كتاب ربكم وبيان شرعكم وأنيس وحشتكم ورفيق وحدتكم وشفيعكم يوم عرضكم وشاهدكم عند ربكم وبه ترجح موازينكم وترتفع بآياته درجاتكم. قال نبيكم صلى الله عليه وسلم يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. عباد الله، حفظ القرآن نعمة عظيمة من الله تعالى على من آتاه الله تعالى إياه وأعظم ما يقدمه والدة لولده وأستاذ لتلميذه أن يحفظه القرآن فإن حفظ القرآن قد يستغرق من صاحبه 7 سنوات حتى يتقنه تمام الإتقان ولكنه ينعم به حياته كلها فحافظ القرآن يمارس حياته الاعتيادية ولا ينقطع في مسجده لقراءة القرآن ومع ذلك فإنه يستطيع أن يختم كل 3 ليال أو 7 فإن أبطأ ختم في الشهر 2 مرتين لأنه بحفظه وضبطه يستطيع أن يقرأ قائما وجالسا ومضطجعا وراكبا وماشيا ويقرأ في كل وقت وحين ويقضي بقراءة القرآن على الأوقات الميتة التي تستنزف حياة الناس فيقرأ في سيارته أثناء انتظاره لأحد أو موعد فيجني من الحسنات في يومه وليلته ما لم يخطر له على بال وهو لم يتفرغ لقراءة القرآن. قال النبي صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة ب10 أمثالها فلا أقول ألف لام حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه الترمذي. ولو قدر الله تعالى عليه عمل في بصره فقرآنه في صدره يترنم به طيلة عمره ولو ابتلي بحبس لا يجد فيه مصحفا لكان ما في صدره من القرآن أنيسا له في وحدته. وحافظ القرآن يقوم به الليل فيطيل القيام فيجد لذة في قراءته أكثر من لذة من يقوم بالمصحف ويتأتى له التدبر بحفظه أكثر من غيره. ومن أحب حافظ القرآن وأكرمه فإن ذلك دليل على أنه يجل الله تعالى ويعظمه. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن من إجلال الله وإكرامه الشفيع المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه وإكرام ذي السلطان المقصد. رواه أبو داود. وحافظ القرآن يحظى بمعية السفرة الكرام البررة من الملائكة كما في حديث عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام البررة. رواه البخاري. وحافظ القرآن يقدم على غيره في مواطن عدة فيقدم في الصلاة
من كان أكثر حافظا للقرآن، كما في حديث أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله. رواه مسلم. ويقدم في الولاية على غيره. سأل الفاروق رضي الله عنه عامله على مكة فقال: من استعملت على أهل الوادي؟ فقال: ابن أبزة. قال: ومن ابن أبزة؟ قال: مولى من موالينا. قال: فاستخلفت عليه مولى؟ قال: فاستخلفت عليه مولى؟ قال: إنه قارئ لكتاب الله عز وجل، وإنه عالم بالفرائض. قال عمر: أما إن نبيكم صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. رواه مسلم. ويقدم في القبر على غيره. قال جابر بن عبد الله رضي الله عنهما: كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين الرجلين من قتلى أحد في ثوب واحد، ثم يقول: أيهم أكثر أخذا للقرآن؟ فإذا أشير له إلى أحدهما قدمه في اللحد. رواه البخاري. ويتعدى نحو حفظ القرآن حافظه إلى والديه، فيكرمان يوم القيامة بسبب أخذ ولدهما القرآن. وهذا يحتم على الآباء والأمهات الحرص التام على تحفيظ أولادهم القرآن وبذل الغالي والنفيس في سبيل ذلك، لما يلحقهم وأولادهم من نفع عظيم بكتاب الله تعالى. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن القرآن يلقى صاحبه يوم القيامة حين ينشق عنه قبره كالرجل الشاحب، فيقول له: هل تعرفني؟ فيقول: ما أعرفك. فيقول: أنا صاحبك القرآن الذي أطمأتك في الهواجر وأسهرت ليلك، وإن كل تاجر من وراء تجارتي، وإنك اليوم من وراء كل تجارة. فيعطى الملك بيمينه والخلد بشماله، ويوضع على رأسه تاج الوقار، ويكسى والداه حلتين لا يقوم لهما أهل الدنيا، فيقولان: بما كسينا هذا؟ فيقال: بأخذ ولدكم القرآن. ثم يقال له: اقرأ واصعد في درج الجنة وغرفها، فهو في صعود ما دام يقرأ، حظا كان أو ترتيلا. رواه أحمد وابن ماجه وحسنه ابن كثير والبوصيري. وفوائد حفظ القرآن كثيرة، ومنافعه عديدة في الدنيا والآخرة. وحفظه يقوي المهارات اللغوية لدى صاحبه، يجعله أكثر قدرة على حفظ المفردات وتركيب الجمل حتى في غير اللغة العربية. وحفظ القرآن سبب لاتساع العقل والقدرة على الاستنباط والتحليل، بسبب أن البراهين العقلية المبثوثة في القرآن هي أصح البراهين وأقواها حجة وأكثرها إقناعا وأقطعها للجدل. وكان في قريش أهل دهاء وعقل وحكمة، ومع ذلك ظهروا بحجج القرآن العقلية ووقفوا عاجزين أمامها، لا يستطيعون دحضها ولا يملكون الخلاص منها، وكانوا يتسللون في الليل ليستمعوا إلى قراءة النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يلتقون في الطريق فيتلاومون ويعودون للاستماع من الليلة القابلة ولا يجدوا بدا وقد بهرتهم حجج القرآن، إلا أن يتناهوا عن الاستماع إلى القرآن لئلا يؤرث فيهم. قال تعالى: وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. غلبهم القرآن بحججه وبراهينه، فقابلوا الحجج بالصياح لعلهم يشوشون عليه لئلا يسمعه الناس. وكان عمرو بن العاص رضي الله عنه من دهاة العرب، حتى إن الروم لما بعثوا أدهاهم وأكرمهم أرسل إليهم الفاروق رضي الله عنه عمرو بن العاص وقال: قد رمينا أرتبون الروم بأرتبون العرب، فانظروا عما تنفرج. هذا الداهية لما سئل: ما أبطأ بك عن الإسلام وأنت في عقلك؟ ذكر أنه كان يتبع قوما يوازي عقولهم الجبال فخلدهم. أولئك القوم الذين يوازي عقولهم الجبال كان منهم
جبير بن مطعم رضي الله عنه الذي سمع برهانا عقليا واحدا من براهين القرآن فكاد عقله أن يطير. قال رضي الله عنه: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور فلما بلغ هذه الآية: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون، قال: كاد قلبي أن يطير. رواه البخاري. والقرآن مملوء بالبراهين العقلية في أعظم المسائل التي يحتاجها البشر، وهي مسائل الخلق والبعث والحساب والجزاء، وفي إثبات الرسل والرسالات والملائكة ووظائفهم والغاية من خلق العباد وغير ذلك مما يحتاجه البشر في حياتهم ومعادهم، وهي براهين محكمة البناء واضحة المقدمات صحيحة النتائج، لأن الله تعالى هو خالق العقول التي تفهم البراهين، وهو سبحانه منزل الكتاب الذي جاء بتلك البراهين. فمن رام القوة العقلية في الاستنباط والتحليل وفهم البراهين فعليه بحفظ القرآن وفهمه وتدبره والنظر في براهينه المذكورة فيه، فإن استحضاره سيكون قويا وبديهته ستكون سريعة وحجته ستكون حاضرة. ويكفي دليلا على ذلك قوله سبحانه: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان في عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. ولو وجد الأعداء قديما وحديثا في القرآن اختلافا لأظهروه وصاحوا به، ولكنهم حاولوا المرة بعد المرة فعجزوا وانقطعوا. أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. وقال تعالى: وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفسير الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. بل كذبوا لما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. عباد الله، لا يحب نشر القرآن وحفظ الناشر له إلا موقن به ومحب له. ومن أحب كلام الله تعالى وأعان على نشره ومهد السبل لحفظه وشجع النشر على التزامه أحبه الله تعالى فرفع ذكره وأعلى مقامه ويسر أمره ورد كيد أعدائه وبسط له القبول بين الناس، فلهجت ألسن المؤمنين بالدعاء له والثناء عليه، فيكتب له من التوفيق والأجر ما لم يخطر له على بال، فإن المؤمنين شهداء الله تعالى في أرضه. ومن كره انتشار حفظ القرآن وصدر الناس عنه وأبغض حفظته ومحفظيه فهو كاره للقرآن، ولو ادعى غير ذلك فهو حري بحبوط عمله إن كان من المصلين، فإن الله تعالى قال: ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.